اهلين وسهلين بالشباب، يا ميت مرحبا، اهلا وسهلا. شو يظهر اليوم يوم المفاجآت الدولي؟ فعلا اليوم يوم المفاجآت الدولي. لك يا اهلين وسهلين. اهلا دكتور. خذ لك نفس وجيه. معنا علم الدخان بضل. لك يا سيدي قديش يعيش الواحد يعني كم سنة؟ شو القصة دكتور؟ يبدو انك مطبق الشريعة على التمام. اقول لك سيدي، الواحد كم مرة بده يعيش؟ ايه بس وضعك المادي بيسمح لك تعيش 4؟ يعني نسوانك شلون رضيانين بهذا الوضع؟ نسواني ما لهم غرب. مرتي هيام بنت عمي عبد القادر، ومرتي منال بنت عمي عبد الرحمن، ومرتي انعام بنت عمي عبد الغني، ومرتي سلمى بنت عمي عبد الرؤوف. ايه والبركة، كم ولد يعني صار عندك؟ يا سيدي عندي من هيام رجب وشعبان ورمضان وشوال، ومن منال عندي حمود ومحمود ومحمد وحامد، ومن انعام عندي جابر وجبير وعامر وعمير، ومن سلمى عندي قيس وتيس وليس وغيس. بس يا جماعة انتوا اخوة وانا ما بخبي عليكم. خير؟ ناوي طلق وحدة منهم واتجوز. العمى. ليش بقى؟ شو ليش؟ لانه ما عم يجيني بنات، ما عم يجيني مهما حاولت، وبدي بنت تحمل اسم العنزة.